الموطور الاخوان شحال هادي ما خرجتو. اي هذا بير ماشي حفره هادي. دابا رجعتي محسوب على فين كون. اسمع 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 على صويت عنده، اسمع. الحمد لله موطور بلاكه كبيرة، ما مريباري ما والو، قانوني ما كيوقفنا حتى الحمد لله. حتى وكتقول لي الطريق مزيانه، هي كاملة محفورة هادي. بسم الله على بركة الله، والله اكبر ولا اله الا الله. يا اخوان السلام عليكم، اموركم هانيين، كلشي بخير، كلشي على خير، نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية. وكيف العادة مرحبا بكم في فيديو جديد. المدة هادي ما خرجنا من الخرجه الاخرانية ديال سداح مسمير، كانوا عندي بزاف الخرجات ولكن للاسف ما بارطاجيتهمش، وال disque dur ديال PC اتخسر مشى. عييت عن جميع المحاولات باش ان نخرجهم ما جبرت كيفاش نعمل، للاسف مشاو لي بزاف الخرجات كانوا مصورين، مشاو في ال disque dur تقريبا 200 جيجا كانت عامرة ديال التصوير كاملة مشات. المهم اليوم ان شاء الله خارجه مع الدراري باتجاه ضواحي المضيق. هاد المرة غندوزو على الطريق حيدره، الطريق مكرفصه صراحة. حيدره اللي ما كيعرفهاش تابعه الفنيدق، منطقة حضريه هي اللي فيها حنا دابا. اليوم كاين شوية البرد من بعد الموجات الحر، اليوم اصبح الهواء بارد، كاين الريح، اسف ما لبسناش علينا. الدراري كنخليهم كاملين يمشيو قدامي على حساب التصوير باش كيجي كلشي باين في الفيديو. ان شاء الله نمشيو بشوية علينا، السلامة هي الاولى. الموطور الاخوان شحال هادي ما خرجتو. اي هذا بير ماشي حفره هادي. الموطور شحال هادي ما خرجتو، كاين حامله صراحة، وتقعد اكثر من شهر ما خرجتو تقريبا من قبل رمضان. دابا حنا فوتنا العيد تقريبا بسيمانه، تقريبا 40 يوم ما خرج الموطور. السبب هو كاين واحد الحملة كانت في رمضان صعيبة بزاف، زيد وقف زيد وقف، فيما انت تقول ما عندك شي عامل شي جريمة ماشي كاسب موطور، زيد وقف زيد وقف، وما عارفينك انت غتوقف لهم على هادشي غيوقفوا، واحد اللي غيهرب ما يوقفوش، عارفين غيهرب. ايوا نطلب الله يكون شي حل. الحمد لله موطور بلاكه كبيرة، ما مريباري ما والو، قانوني ما كيوقفنا حتى الحمد لله. حتى هنا في الشمال ما كاينش شي حمله على réparation. انا خصني نبعد عليه، كيهرب على الحفاري، ملي كيهرب على الحفاري كنكون عليه ندز فيه. قال لك بشوية، تبارك الله، الخير الخير اللهم بارك. اي والبار شتي هاد الطريق هادي وتقول حفاري في البير ماشي حفاري يا صاحبي. هاد الطريق اللي كاملة محفورة صح. الدنيا اختارت تبارك الله، شاف شاف سبحان الله العظيم اخي، الخير الخير تبارك الله. شو على طبيعة رجعت اخي، ديما كندوزو مع الطريق كتكون قاحله اخي. كتولي بعيدة عن الليل، بعيدة ولكن مزيانه. تيشي على الطريق شاف، وكتقول لي الطريق مزيانه، هي كاملة محفورة هادي. كاملة كيكونوا جدرميه، فهمت. الجدرميه انت بلا casque وصافي. شا على القصاب شا يعني الزراعة عاد تبرنا السا اخي عبد الخالق، وحيت عاد تبرنا السا، او تبرنا السا مسحبه مسحبه. الله يرحمنا الحمد لله اللي جات اخ. شا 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 على الطريق، شا على الطريق اخي، شا virage مغلق، شا هذا معلم chauffeur اخي، سمعتيني؟ وصابر chauffeur اخي، شا ال virage في القنت، اليمين ديالو الطريق ما كتبانش اليمين شوية، كتستمتع ملي كتمشي بشوية والله العظيم كتمتع بالطريق اخي. شوف الشرق يطلع. اسمع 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 على صويت عنده، اسمع. واش راه جديدة، شرا من عند عبد الاله، واش راه ضربه يا خو، واش راه ضربه، شرا هادشي على الطريق غنمشيو منا لها مرة اخرى مشينا هايدا، وخلى هو هذا ولد هاد المنطقة عارف هذا الشعيري محمد الشعيري حافظ المنطقة. اليوم غير 7 بينا لها، اليوم غير 7 بينا. محمد ومحمد ومحمد ولا والطريق كتخرج نسد، كتخرج نسد هادي. دابا ساعد حنا تاع ساعد ما عرفنا فين غادي ساعد. بعيد هادي لا ماشي نسد. خاصنا نمشيو هايدا. شنو صافي زيد زيد ماشي مشكل، بحال اللي خسرتي هادي. تما الرحبه هي هادي الطريق. صافي اللي اخترتو ماشي مشكل، الست سباق لا مشينا له. صافي انا ما كتسحابليش، صافي ما كتسحابليش تبدل ال plan، صافي انا الله العظيم تاكل السد. صافي مشي، انا اصلا مشينا جوج المرات للسد حنايا. السد عينا ما نطلعو، السد عينا نمشيو. بياب انا نسيت قدامك، تشوف لي فويطات الاخر واش ناقصه. مزيانه. انا لا لا واجي.